السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم عالم دار التلمساني. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحلوى الشباكية بمقادير مضبوطة اللي كتجي هشيشة وبنينة ومعسلة من الداخل، كتجي يعني رائعة. الا بغيتو تعرفوا الطريقة ديالي ما عليكم الا تتبعوا من الاول حتى لاخر الفيديو. غادي نحتاج كيلو ديال الدقيق الابيض، 120 غرام ديال اللوز، و120 غرام ديال الزنجلان، ومعلقة كبيرة ديال النافع والمسكة الحرة والملون الغذائي يعني الزعفران، ومعلقة صغيرة ديال القرفة، والقليل من الملح، نص كأس من الخل، وكذلك كأس ديال الماء الزهر، وكاس ديال الزيت النباتية. وكذلك غادي نحتاج الزبدة، غادي نغليها مزيان حتى كتزول من الحليب ديالها، ونملأ كذلك كاس من الزبدة دايبة مصفيه بحال هذا الشكل، يعني هما نفس القياس ديال الكيسان ديال العنبه. من بعد ما طحنت اللوز والزنجلان غادي نغربلهم مزيان، والنافع كلشي غادي ندوزو في الغربال كيف ما كتوضح لكم الصوره. غادي نغربل هادشي كامل، وهذاك اللي غادي يبقى محرشش غادي نزولو. اذا هنا كلشي غادي نغربلو من بعد ما غادي بعد ما طحنتو. وغادي ندق المسكه الحره كذلك حتى هي غادي نغرب لها، والقليل من الملح. ومن بعد غادي نخلط هذا الخليط، ومن بعد غادي ندير له الزيت والزبده، وغادي نبسبس هذاك الطحين، وغادي نخليهم ليله كامله في هذاك الزيت والزبده. وان شاء الله لا غد لي عاد كنخدمها حلوه الشباكيه. دابا غادي نبدا نبسبسها هكا حتى كيدخل ديك ليدام مع الطحين كامل مع ديك الدقيق الابيض، اي الفورس. كنبقى هكا بيدي كنبسبسها حتى كنكملها، وغادي نخليها حتى لغد لي ان شاء الله، وعاد نطلقها باذن الله. دابا اليوم الثاني غادي ناخذ الكاس ديال الماء زهر، كنضيف له ديك الملون الغذائي يعني الزعفران، وكنضيف له كذلك القليل من الماء، وغادي نردو يدفى. هنا غادي نضيف القليل، راس المعلقه تقريبا صغيره ديال الخميره الكيماويه اي الخميره ديال الخبز، وكنضيف معلقه ممسوحه من الخميره ديال الحلويات. وهنا كنبدا بعد ما دفى لي الماء زهر مع الماء كنضيف له نصف كاس ديال الخل اللي كنت بينت لكم مع المقادير. وصافي دابا هنا غادي تعجن العجينه وغادي تجمع، ولكن ما كنعلكوها ما والو، كتقرص قريصات. واللي كتكلف بهذه الطريقه هي الصديقه ديالي الله يجازيها بخير، هي اللي كتجمع العجينه. من بعد ما خلاتها قريصات درتها في بلاستيك غذائي ترتاح واحد 15 دقيقه. من بعد كتجبد عاوتاني ديك الكريسات من بعد ما ارتاحوا، وكتطلقهم هكا بالدلاك كيف ما كتوضح لكم الصوره، وكطويها الطويه الاولى، عاود كترجع تطلقها بالدلاك، عاوتاني كطويها الطويه الثانيه بنفس هاد الطريقه هكا، وكترجع المره الثالثه كتطلقها بالدلاك وكطويها وكتخبعها عاوتاني ديرها بلاستيك غذائي، وكتستمر هكاك حتى كتكمل ديك الكريسات كاملين بنفس الطريقه. وهذه هي اللي كديرها، يعني ما كتعلك ما كنعلكوش ديك العجينه ديال الحلوى الشباكيه، كتمشي بنفس الطريقه اللي شفتو دارت. يعني كتطلقها بالدلاك 3 د المرات كطوي وتطلق 3 د المرات كتكررها هكا، كتستمر حتى كتسالي ديك الكريسات كاملين. من بعد ما سالاتهم وانتهت كتاخذ هذيك اللي طوات الاولى وكتبدا تطلقها هكا بالدلاك، يعني كنطلقوها بالدلاك بنفس الطريقه اللي كتشوف. كنقطعوها طريفات، كناخذوا 3 طريفات عاوتاني هذوك اللي زولنا من هاد الكريسه، غادي نديروها في بلاستيك غذائي واحد اخر، وكنستمروا هكا كنطلقوا عاوتاني هذه مزيان. وهذه هي اللي غادي نبداو فاش غادي نرشموها ديال الحلوى الشباكيه، يعني غادي نديرو بالناعوره او بالجراره كيف ما كتقولوا. يعني غادي نحاول نطلقها بالدلاك مزيان، وإلا عندكم فحال هاد الماكينه يمكن لكم تستعينوا بها يعني كتعاون، وإلا ما كانتش الماكينه ماشي مشكل تطلقوا غير بالدلاك وتكون رقيقه العجينه. من بعد ما طلقت بالدلاك
غادي نزول هذيك بالجراره ديك الجوانب، غادي نقادها وغادي نقطع. غادي نحسب 4 ديال الاشرطه والخامسه غادي نقطعها، غادي نحسب 4 والخامسه غادي نقطع فيها. وهادوك الزيادات ديال العجينه غادي نجمعهم، نحتفظ بهم حتى من بعد ونجمعهم ونعاودهم بالعجينه. من بعد غادي كناخد العجين ديالي، كناخد هذيك الاولى كنديرها على الثالثه، وكذلك كنجيب التاليه وكنضيفها على هذيك اللي تنيت، وكنقلب الشباكيه بهذا الشكل. كنحاول وهذوك الجناب نزولوهم. غادي نزيد وحده اخرى معاكم، هانتوما 5 د الاشرطه، ولكن غادي نديرها بواحد الطريقه اخرى. كنجيب جوج كنديرهم على جوج، وكنتني هادوك الجناب الوسط كنبكم وكنقلب. هذه طريقه سهله. هذه الثانيه يعني طريقه الا بغيتو تشكلوها واحد الطريقه سهله. غادي نزيد معكم وحده اخرى. هانتوما 5 ديال الاشرطه، كنجيب جوج على جوج وكنبرك هادوك الجناب كنبركهم وكنقلب وكتجيب هذا الشكل. دابا غادي نضيف وحده اخرى الثالثه معكم، وغادي نثبت لكم يعني هانتوما جوج الاشرطه على جوج، كنلصقوا الراس مع الراس وكنقلبوا هكا بطريقه بسيطه. واذا كانوا عندنا الجوانب طوال كنقصوا، الا ما كانوش كنخليوها بهذا الشكل. وكذلك دابا غادي نشاركوا معكم واحد الطريقه عاوتاني بسيطه. هانتوما كيف ما كنطلقوا في التلاك وكنعاودوها في الماكينه وكنزيدوا نطلقوها تلاك، وكناخدو هاد المرشم اللي كيعطينا يعني كلهم تقده وحده بشكل واحد طريقه وحده. الا كانوا هذاك الوسط ما مصوبينش بالماكينه كنعاودوهم بالجراره وكنتنيوهم بهاد الطريقه اللي كنديروا الشباكيه كنديروها بهذا الشكل كيف ما كتوضح لكم الصوره. كنعاودو بالجراره على ديك المرشم اللي رشمنا. يعني 3 طرق. الطريقه اللي جاتكم سهله هي اللي ديروا. هذه دابا الطريقه الثالثه اللي شاركنا معاكم. كنستمروا هكا حتى كنكملوا العجين ديالنا كامل. وفي هذه الاثناء غادي ناخذ المقله تكون كبيبره وغادي نعمرها بالزيت ونديرها تسخن فوق النار حتى تسخن مزيان. عاد نبدا نقلي فيها وغادي نحضر الزنجلان ورقائق اللوز اللي غادي نزين بهم حلوه الشباكيه. وفي هذه الاثناء فسخنت الزيت غادي نقص من درجه الحراره ديال النار وغادي نبدا نقليها في النار متوسطه. غادي ندير الحلوه الشباكيه كيف ما كتوضح لكم الصوره. نعمر المقيله ديالي ونبقى مقابلها الا كترجع اللون ديالها غير مذهب. وكما قلت لكم كنحضر يعني كنوجد الطنجره اللي عندي فيها العسل. يعني من بعد ما تقلى الحلوه الشباكيه في الزيت خصنا الطنجره تكون قريبه علينا باش كنطفيوها في العسل مباشره. نتوما كيف ما كتوضح لكم الصوره من بعد ما تقلات من الجهه كتقلبها الصديقه ديالي في المقله يعني مقابلها مزيان غير تستهب لنا ماشي تحمر بزاف، لان ملي كنديروها في العسل كترجع تعطي واحد اللون غلق من هذا اللون هذا. بعد ما تقلات غادي نطفيوها في العسل وغادي نبركو عليها تدخل لداخل يعني تتشرب لنا العسل مزيان. كنستمروا بنفس الطريقه هكا كنبركو على الحلوه الشباكيه باش تشرب لنا ديك العسل مزيان. وخصها ما تبقاش يعني فوق العسل، خص ديك الشباكيه تدخل لنا لداخل في قلب الطنجره لداخل في العسل. كنتمنى تكون زعما الصوره وضحت لكم اللي بغيت نقول لكم. هي كدير الصديقه ديالي كتجبد الشباكيه من الزيت وديرها لي في الطنجره وانا كنبرك عليها لداخل في العسل. من بعد ما كتدوز واحد المده اللي كنحس بها شربت العسل مزيان عاد كنهزها ونديرها تقطر في الكسكاس وكنزينها برقائق اللوز.
انا غادي ندير هاد الكيلو ديال الشباكيه، النص غادي نزينو رقائق اللوز، والنص غادي نزينو بالزنجلان. وهكذا كنستمروا حتى كنساليو ديك الكميه ديال الحلوى الشباكيه كامله بنفس الطريقه. كيلو ديال الدقيق كيحط لنا تقريبا 3 كيلو ديال الشباكيه. وهكا كتجيني بهذه الطريقه وبهذا الشكل اللي كتجي تبارك الله هشه ومعلكه وعامره عسل، يعني ما شاء الله من الداخل كيف ما كتوضح لكم الصوره كي كتجي يعني هشيشه وبنينه. كنتمنى انا هاد الطريقه ديالي تكون عجباتكم وتطبقوها، رغم انني حطيت الفيديو يعني معطله، ولكن انا وجدت في حال زعما في هاد النهار اللي وجدت فيه هاد النص ديال شعبان هو هاد النهار اللي غادي نحط فيه هاد الفيديو. وصلت معكم لنهاية الفيديو، كنتمنى لكم عواشر مباركة مسعودة، والله يدخل عليكم هاد الأيام بالسلامة والعافية، وعلى الأمة الإسلامية إن شاء الله بالخير. اللهم تقبل منا ومنكم صالح العمل، والسلام عليكم حتى الفيديو قادم إن شاء الله.